اهلا بيكم في فيديو جديد. هنكمل الموديلنج بتاع السين بتاعنا، ان احنا نموديل حاجه كانت موجوده في معظم البيوت المصريه زمان اللي هي الراديو. ازاي نفهم اصلا الشيب ده قبل ما نبدا؟ الشيب ده عباره عن ريكتانجلز ومتاكل منها بريكتانجلز ثانيه. بمعنى ايه؟ انا عندي هنا ريكتانجل اللي ورا ده، الشيب بتاع الراديو كله ريكتانجل. في شيب جوه برضو ريكتانجل اللي هو الفضي غير الاحمر، الفضي، ومتاكل منه ببولينز باتنين ريكتانجلز هنا، وفي دايره برضو متاكل منها. فاحنا هنعتمد بشكل كبير على ان احنا نستخدم بولينز وبافلينج ان احنا ايه نشتغل. اول حاجه هنعملها ان احنا نعمل الشيب بتاعنا نسكيل في اديت مود عشان ما ياثرش على اي موديفاير. وهنيجي هنا هنقوم اخدين كل الادجز دي، كنترول بي، وهنديها بابل، ونعمل شيد اوتو سموث. هنيجي هنا نعمل بافل تاني، بس البافل ده هيبقى اصغر سنة، نقدر نعلي ده فوق شوية. هنكوبي كل الشكل ده وهنسكيل، وده هيبقى الشكل الفضي اللي جوه. لما اجي اسكيل يبقى احسن ان انا احرك سنة من الجناب، عشان لما اجي اسكيل مربع مش ريكتانجل مش بيسكيل زي ان انا لو عملت سكيلنج لايه لمربع عادي، بيسكيل من حتت اكتر من حتت، من يعني من فوق ومن تحت اكتر من جناب. انا بس بدخل شويه شمال ويمين عشان ايه يتعدل. طيب ده بقى الشكل الفضي. نبتدي نشوف ايه الاشكال التانية اللي متأثرة. انا طبعا عشان انا دلوقتي هبتدي اعمل بولينز، لازم يبقى احسن ان انا اعمل فرق بين الفضي والنبيتي. فانا بجيب الشكل ده، بشيل البافل بتاعه، بسكيل سنه صغيره، وبخلي الشكل ده بولين. وهتفهموا ليه دلوقتي، خصوصا لما نيجي نعمل الدايره دي. فاحنا الشكل ده اول حاجه هنعملها ان احنا هنيجي هنا ونعمله واير، نجيب الشكل الاساسي ونعمله بولين، يبقى احنا كده بقى متفرغ من جوه. ونبتدي نيجي هنا تاني، ممكن نشيل البابلينج دلوقتي، نيجي كده. هو ده واحد واتنين، هما مختلفين في البافلينج بس مش مشكلة. يعني لو عايزين تعملوا بافل تاني ممكن تجيبوا كيوب وتعملوا بافل مختلف، او ان انتوا تعملوا بافل موديفاير. انا حاليا مش مشكلة عندي قوي، داخل جوه سنة اي كده وانزل ده تحت. شوف بس ان انا ظابطها صح. بتهيألي دي محتاجة تظهر سنة، دي محتاجة تظهر سنة، عشان انا عندي برضو في النص ايه بافل صغير. طلع ده شوية بالظبط كده، واجي اعمل نفس الحاجة هنا. لا مش في الشكل الكبير، سوري، في الشكل اللي هو الفضي. هاجي اعمل بولين واخليه واير، ممكن اديله بافل عشان يبقى بافل جوه اكتر، يبقى كأن في جوه برضو في ليفل اوف بافلينج. وعندي برضو في النص هنا بافل بسيط جدا، هو صغير بس محتاجين يبان برضو. هنعمل كنترول A للسكيلينج عشان ما يأثرش على البافل. هنا نعمل واير، نعمل بولين. انا عملت برضو بشكل كبير، المفروض اعمل بشكل صغير. بولين شكل جوه، هو مش داخل جوه قوي كده، فاحنا محتاجين ايه نطلعه بره السنة، سنة كمان. نيجي هنا اوبجكت شيد اوف سموث عشان ميبقاش فيه مشاكل في السموذنج.
تاني نطلعه بره كمان، هو مش محفوظ، هو كأنه حتة صغيرة كده، ايوه كده. اوكي، عندي برضو هنا في دايرتين، فانا اول دايرة هعملها او بسلندر، شفت ايه واطلع سلندر. وطبعا لما نيجي نعمل كده محتاجين نعمل ميرور، هنغير الاوبجكت ده لواير بوليان، برضو بعمل بوليان للشكل اللي ورا، مع اني المفروض اعمل اللي جوه، متنسوش الحركة ديت عشان لما ما تلاحظوش ان في حاجة اتغيرت تبقوا عارفين ايه المشكلة. شيد اوتو سموث، ونبتدي نعمل الشكل اللي هو الشبكة دي بسيطة. هنعمل كيوب واحد، صغرها شوية، نستخدم الاري موديفاير ان احنا ايه نبتدي نكريت اكتر واكتر، هو اصغر من كده كمان، ونمده شوية، ايوه كده، طلع لي فوق سنة، وصلنا كده مظبوطة اكتر. ونعمل شيفت دي 90 degrees، طبعا نقربهم من بعض ونقلل العدد، نوصلهم من الناحية التانية. احنا كده عملنا الشكل، هو الشبكة دي المفروض اقرب شوية كده، ممكن نعمل كده، ودي ممكن نبعدها، نقلل عددهم. اظن كده تمام. ادي السيركت دي ممكن نقربها، هي مش بعيدة اوي كده، ونبتدي نشتغل على اللي تحت. اللي تحت انا عندي كذا، في 1 2 3 4 5 6 7 8 9 بولينز هنعملهم. فاحنا هنيجي هنا كده سكيل دي، في بولين في النص هيتعمل هو الشكل ده، وهيتعمل مكانه دايرة، سوري هيتعمل مكانه فيس، يبقى ازاز. هنا هنجيب سلندر، نستخدم كذا سلندر، بس دي السلندرز اللي هتبقى الشكل، مش السلندرز بتاعت الايه. انا باجي هنا ارجعها ورا شويه، اي وهعمل ميرور للشيب الاساسي، هاخد الزراير دي اشيل الميرور، وهاري عشان اعمل الزراير اللي تحت دي. طبعا هبابل عشان مفيش اوبجكت شارب بالشكل ده في الحقيقة. هبابل هنا برضو كنترول ايه عشان السكيل، دايما لو احنا بنشتغل مع موديفايرز كنترول ايه ونابلاي السكيل، خصوصا لو احنا بنشتغل مع موديفايرز. هجيب الدايرة دي وهدوس على ده، وبعد كده ده كوبي اللوكيشن دي من كوبي اتريبيوتس بلجن اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده. هعمل بولين، بقى عندنا ايه بولين الجنبين، واخر حاجة هي
هنجيب الشكل ده هنكوبي الشكل نخليه بره نستخدمه تاني. نعمل بولين. هنيجي هنا لو انا عايز ارجع اوبجكت ان هو يبقى واير يبقى اوبجكت طبيعي، باجي في نفس المكان اللي انا عملت كده اللي هي الاوبجكت بروبرتيز يبورت ديسبلاي وارجعه ايه تكستشر تاني. ده هيبقى كانه الزرار بتاعنا. وادي الراديو بتاعنا خلصان. اللي هيحصل بعد كده ان احنا هنمسك الراديو ده هنأنراب ونبتدي نابلاي التكستشرز اللطيفة دي عشان نديه الفينتج فيل بتاعه. ممكن نديله ايد برضه لو احنا حابين. وادي الراديو هنبتدي نجمع كل الاليمنتس دي في سين واحد ونشتغل عليها. وان شاء الله اشوفكم في الفيديو اللي جاي.